أهلا بكم متابعي قناة ملوك الزراعة. اليوم نتكلم على مشكلة اصفرار وتيبس أوراق المانجو. لاحظوا عندنا هذه الأوراق، لاحظوا تصبح صفراء وبعدها تيبس بسرعة. طبعا من أسباب اصفرار الأوراق يوجد أسباب كثيرة، وهي نقص النيتروجين في التربة. ولكن هذه الحالة، لاحظوا هذه الحالة عندما تيبس الأوراق بهذا الشكل، هذا يعتبر نقص الحديد. لاحظوا مثلا عندنا هذه أوراق خضراء ما شاء الله تبارك الله، ولكن لاحظها أنها تيبس، تبدأ تتحول إلى اللون البني، وبعدها نلاحظها أنها تيبس بهذا الشكل، تكون يابسة وتتكسر. هذا كما ذكرنا أن هذه الأوراق تفتقد إلى الحديد، يعني الحديد ناقص في التربة. فضروري جدا أن نهتم بوضع سماد الحديد أو الأسمدة التي تحتوي على الحديد في التربة، حتى نعوض نقص الحديد لنبات نبات المانجو. لاحظوا أغلب الأوراق خضراء، لاحظوا ما شاء الله تبارك الله خضراء، ولكن تظهر هذه الحالة، تحول الأوراق إلى اللون البني، وبعدها تيبس وتتكسر. طبعا كما ذكرنا الأوراق إذا تحولت إلى اللون الأصفر هذا نقص النيتروجين، ولكن إذا تحولت إلى هذا اللون البني وبعدها تبدأ تكسر الأوراق، هذا يعتبر نقص الحديد. طبعا يوجد الكثير من الأسمدة التي تحتوي على الحديد، يعني يكون فيها نسبة حديد كبيرة. وأيضا لا ننسى سماد العشرينات. ضروري جدا أن نضع هذا السماد شهريا للنباتات، في أي نبات عندك، خاصة النباتات التي في الأحواض أو في الأكياس البلاستيكية، يجب أن نضع لها هذا سماد العشرينات، اللي هو سماد ال NPK عشرينات، ال NPK 20-20-20. هذا يعتبر سماد رهيب وسماد متوازن وفي جميع العناصر. فضروري جدا أن نضع هذا السماد شهريا، يعني كل بداية الشهر نضع كمية بسيطة في التربة ونسقي التربة، لأن هذا السماد يعتبر متعادل ويحتوي على الجميع العناصر المهمة للنباتات. لاحظوا بدأت الأوراق، فضروري جدا أن نلحق النباتات قبل أن تتأثر جميع الأوراق. لاحظوا طبعا كيف أفرق بين هذه المشكلة ومشكلة اصفرار الأوراق. هذه المشكلة لاحظوا أن الورقة ما شاء الله تبارك الله خضراء، ولكن يظهر اللون البني، بعكس الأوراق. لاحظوا بعكس هذه الأوراق التي تظهر عليها اللون الأصفر، هذه تحتاج إلى النيتروجين. لاحظوا الفرق بين هذه الورقة وهذه الأوراق. لاحظوا أن اللون الأصفر يبدأ يظهر، لاحظوا اللون الأصفر يبدأ يظهر حتى يسيطر على الورقة كامل. لكن هذه المشكلة تختلف جدا، وهي الورقة تكون لونها أخضر تماما، أو أخضر ما شاء الله غامق، ولكن ظهور اللون البني معها. فهذا يعتبر من نقص الحديد، وهذا هذه الورقة يعتبر نقص النيتروجين. فيجب التركيز على هذه النقطة والاهتمام بالأشجار، وخاصة الأشجار التي تكون في أحواض،
يعني عندها تربة بسيطة جدا، وأيضا التي تكون في الأكياس البلاستيكية. هذا، ونتمنى لكم الفائدة، وإلى اللقاء في مقطع قادم إن شاء الله.